حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم فيديو على قناة ميمو ودانا سوا. رجعت لكم فيديو على قناتي. طبعا كلش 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 مستحية، وحرفيا ما اعرف شلون راح ابلش هذا الفيديو. كلش كلش مستحية من عندكم وخايفة من ردة فعلكم. طبعا اعذروني، يعني تعرفون ضغط الدراسة واللوكي وال high school، الضغط اللي عندي مو طبيعي. المهم، طبعا اليوم يلا حرفيا عرفت انه راح اسافر باكر لستوكهولم. حرفيا يعني بظل كم ساعة وأنا حسافر، وبعدني ما مسوية أي packing، ما مسوية packing ملابس، تجهيز، أي شيء حرفيا ما مسوية. فخلونا نسوي packing أنا وياكم سوا، بس قبل ما نبلش تسووا like والاشتراك فعلوا يوصلكم كل شيء أول بأول، وخلونا نبلش. بس قبل ما نبلش حنحط شوية lip gloss، لأنها هنا ورا مثل ما قاعد تشوفون اكو ال outfits يلي اختاريتهم، وكلش محتارة، ف please ساعدوني تحت بالتعليقات شاخذ ويا ملابس. okay guys، طبعا هنا حطيت ملابسي اللي راح اختارهم البسهم. طبعا هنا عندي اول شي هذا البلوز with some fur and mini leather skirt. حتى هنا حطيت ال jewelry، حطيت Versace set مالتي، those earrings كلش أحبهم. بعدين هنا ثاني شي عندي هذا البلوز و those gray jeans and with my Gucci belt. أحس هذا ال outfit همتن حلو. بعدين ثاني شي هنا عندي، طبعا هنا عندي بلوز ديزل with some leather pants، وهنا همتين حاطة ال earrings اللي راح ألبسهم، وهنا همتين earrings ثانيين، وهنا بلوزة بالنسياغا. طبعا محتارة حيل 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 شو اختار معاي bag، لان already السفرة كلش سريعة، خفيفة، لطيفة. فهنا عندي الديزل DR1، وهنا عندي جوتشي. اتوقع يعني هنا هالجوتشي مثلا كلش حلوة، بس يعني ما تسع هواي غراض، وتعرفون يعني انا influencer، فدائما احتاج معاي ميك اب، احتاج معاي يعني كاميرا، شاحن، كل شيء المفروض يكون معي. فأتوقع I will go with the Diesel DR1، لأن أحسها أكثر شيء راح تضبط مع كل اللبس. وهم عندي this Diesel shirt. طبعا هنا those outfits اللي راح ألبسهم، وهمتين ما أعرف راح ألبس للمطار، فخلونا نشوف. guys، طبعا هناك كانوا ال outfits اللي اختاريتهم لستوكهولم. حنروح للسويد، فمختارة كم لبس يكون حلو، لطيف، خفيف، لان هم حابة اسوي انستغرام content، اخذ لكم some new pictures و posts، لان هيك مختارة معي هواي ملابس. ثاني شي هنا I packed my makeup. اخذت هاي الجنطة يلي تكفي حرفيا كل شي. حسويكم نبذة خفيفة. هنا عندي المسكارات، eyelash curlers، some brushes and those stuff. وبعدين هنا عندي عسي، هنا عندي eyeshadow palette، drops، blushes، setting spray، concealer المفضل مالت تاسكر من عند ريميل لندن. هذا ال concealer ما اقدر اروح به لاي مكان غيره، يعني هذا العشق مالتي حرفيا. وطبعا اخذت كل شيء مع ال mini size، ال moisturizer، كل شيء. وهم زين عندي mini magic cream، هذا اعشق ال magic cream. وهمتين عندي ال lotion moisturizing من عند Drunk Elephant. And yeah، طبعا احنا راح ناخذ جنط صغار، ما راح ناخذ جنط كبار، فالمفروض كل شيء اجيبه تحت ال100 ملي. كلش كلش متحمسة حال، خايفة خايفة لا اكون ناسية شيء لا سمح الله، او تعرفون ان السواف اذا انت تكون ناسي شيء بالسفرة، السفرة حرفيا كلها راح تخرب. انا يعني عندي هذا الشيء. فهنا عندي my makeup bag، وهناك عندي ال outfits. هسه راح نقول لكم خلونا نسوي pack. hi حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا حرفيا جيت رجعت لكم من ال packing وجيت فزيت. انا حاليا بالمطار، انا ومريم وبابا. ف Ja arvoisat matkustajat, olemme nyt Vantaan ryhmätunnuksella A. Tarkistakaa حلو، اجي دورنا، راح نروح. Dear passengers, we are now ready for boarding group A. And Red Bull. يلا اشوفكم بالطيارة. We made it to the airplane. طبعا مريم قاعدة يم بابا، وهسه راح نخلع. حال حال متحمسة. أهم شي Red Bull. طبعا هاي نكهة طالبة päron. شنو يعني päron بالعربي؟ عرموط؟ هاي الفاكهة السمينة. أتوقع عرموط. طبعا ميتة من النعاس، ومريم يعني أنقذتنا حرفيا. وصلنا لستوكهولم. هات. نبلش ال vlog. اشوفكم بالهوتيل. Yes. لانه هناك راح نبلش تجهيزات للسفرة. Hi, hello everyone، شلونكم؟ وصلنا على مطار ستوكهولم ومتوجهين رايحين على محطة القطار على مود نروح نوصل لل center، لأنه الهوتيل اللي راح نقعد بيه كلش قريب من ال center. مريم عيني، راح وين هسه نروح؟ نروح نتقهوى مو؟ Yes، حنروح اول شيء نتقهوى لانه ميتين ميتين من الجوع، وتعرفون مريم ما تقدر تتحرك او تخطي اي من دون خطوه. كابتشينو. كابتشينو، yes. فراح اروح اودي على كافيه كلش كلش حلو، جايته اكثر من قبل منا ف طبعا دندون مبدعة، هي ملكة الكافيهات، يعني اللي يريد أي كافيه بس يخبر على دندون. Yes. عندها اختار لكم هواي options للأمانة. حتى restaurants مو بس كافيه. فهسه متوجهين هيك كافيه هذا كلش vintage cozy. وايد حلو. هاي ال style مريم. شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا مثل ما قلت لكم اخر مره شفتكم عند الكافتيريا، تريقنا ومدري ايش، وهسه الغرفه مالتي يلا صارت جاهزه، وهسه راح ارويكم room tour على غرفتي بستوكهولم، فخلونا نبلش. طبعا الاضاءه هنا كلش يعني غريبه، ف do not mind it. طبعا اول شي هنا عندنا الكبت، الخزانة مالتي بعدني ما مرتبة بيها اي شي، لان هنا عندي ال luggage مالتي لازم ارتبها باقرب وقت. ثاني شي هنا عندنا some drinks، هنا عندنا جلاسات، واهم شي بهذا ال part جبت ثلاجة، جبت مشاريب الخاصات، Red Bull، نوكو، كل شي على مود اقدر اشربه. ثاني شي احلى part، احلى part حرفيا السرير. طبعا guys شوفوا السرير شقد حجمه كبير وجنبه كلش مريح، it's so soft، لازم انام عليه لان كلش كلش تعبانه. ثاني شي هنا عندنا الكرسي اللي حقعد عليه اكتب notes مالتي، اخطط الاشياء حابه اصورها. ثاني شي هنا عندنا ال view هيك بسيط لطيف هنا. ثاني شي عندنا هذا الميز اللي ممكن مثلا ادرس عليه، اقرا شيء، اشتغل، فهذا الميز حيكون ال area مالتي لهذا الوقت. جبت لي هنا اكيد some snacks، حب عباد الشمس، نكليبة، وهماتين شبس. and this is the outfit for the day. قولوا لي ايش رايكم بيه. ثاني شي we will go to the bathroom. guys الحمام حرفيا احلى شي. طبعا هنا عندي some makeup، skin care، everything، وهنا عندنا ال shower. طبعا هي هاي الغرفة مالتي، كانت هيك مشكلة خفيفة لطيفة. طبعا حابة شوي اروح ارتاح ونرجع لكم بال get ready with me مالتي حسوي هنا. طبعا هسه مثل ما قاعد تشوفون متواجدة بالحمام وراح نسوي get ready with me انا وياكم سوا. طبعا حاليا لابسة هذا البلوز ال fur يلي يموت. طبعا مسحت كل مكياج وغسلت وجهي، وهسه راح نبلش بالميك اب. بس قبل ما نبلش، نوكو Golden Era. هسه نقدر نقول لكم get ready with me for lunch، some skincare، glow recipe lotion، moisturizer. دائما Darlings تدلعني، فدزت لي من Charlotte Magic Cream، لأنه حرفيا هذا الكريم ما أقدر أعيش بدونه، يعني this is my favorite moisturizer ever. Golden drops. على مود نعطي شوية لمعة للوجه. طبعا اليوم راح اسوي make up دانيال العادي، يعني هو المكياج انا العادي استعمله. هسه راح اجيب Maybelline Matte Tasker concealer powder brush مالتي وادمج بيها. في هواي بنات يسألون انه شلون تقدرين تطلعين هيك بدون make up، شنو الجرأة؟ guys، اني ليش احب اطلع بدون مكياج؟ اني متقبلة شكلي بدون مكياج وبالمكياج. شلون يعني؟ انا احب شكلي بالحالتي، يعني انا ما راح اقول ليش هيك شكلي، هاي بشرتي. هذا الشيء انا مفروض اتقبله مهما كان، لانه اذا انت ما تتقبل نفسك الناس ما راح تتقبلك اصلا. هسه راح اثبت كل شيء بال airbrush setting powder من عند الحب الابدي شارلوت. و guys، قبل ما اروح لاي مكان، عطري لليوم Ariana Grande Vanilla Mood، يموت. طبعا we made it. yeah، حاليا طالعين رايحين نتغدى. بارد. yes، الجو كلش بارد، بس رايحين نتغدى. اختارت انا مطعم Italian، لان تعرفون يعني Italian food يمشي ويا كل الدول. اي، ودندو اختارته. صراحة انا خاف من هذا الموضوع، ان شاء الله يطلع طيب المطعم. كالعادة انا اختياراتي دائما تفوز. 100%. ايش قد هو باردة، ما اقدر احكي. ترى كلش باردة والله، ترى احنا ما جايبين ملابس شتوية. يعني احنا عبالنا رايحين دبي يعني. يا جماعة، جينا على الصالون بالمان. دندون اللي شوفوا القهوة غير. oh my god، والله شكلها شهي. شوفوا الرغوة. اليوم يعني حماس على الآخر. Are you gonna sit for a while? I don't know if you know, but Tjenare! Wow. Look at the color. It's more natural. The color. طبعا مريم هسه كملت شعرها، اعطيها لفة. برمي مراية. برمي مراية. oh wow. يا جماعة، جيت على أحلى محل LV، دا أدور لي على جنطة وإن شاء الله تكون موجودة وعم اشتريها. ليه جبتوني هنا؟ guys، LV my favorite brand صراحة. المهم، طبعا راح ينزل عطر جديد عود، بس بعد ما نازل هنا شفته على صفحتهم و I can't wait انه اجرب العطر الجديد، لان عطورتهم long lasting وكلش حلوة كلش كلش يعني. فخلينا نشوف شنو عندهم نازل جديد. يلا تعالوا. اي نعم يا جماعة، اشتريت. الجنطة، wow! بس ما راح اقول لكم شنو جبت. طبعا جيت على الفندق على مود اخليها هنا، لانه ما اريد اشيل اغراض بايدي هواي، لانه يا دوب الكاميرا على مود اخذ راحتي واكمل باقي ال shopping لليوم. OMG يا جماعه، واخيرا لقيت الجنطه اللي انا كلش كانت عاجبتني. جبت دندون على بندورة. لا والله، هي جابتني على بندورة. She's dying to get like a bracelet من بندورة. حرفيا صار لها شقد ودي تختار ال charm اللي حبته with the bracelet and everything. قلت لها: عمي دندون، تدللين، this is a gift for you، وراح اجيب اشياء تردي. طبعا ماما كانت ما تقبل على هذا. ليش؟ وصلنا على Dirty Coco. دندون جابتنا على هذا المكان. صراحة قد متحمسين ناكل شي حلو، وشوفوا لي ال cute، شوفوا لي كياتة المكان يجنن. شوفوا يا جماعة، جايين نلغوص اليوم. اشتريت two things بس. اشتريت من عند سيفورا اكيد، واشتريت من عند بندورا. طبعا حابة اقول لكم انه هذا ال haul لكم خصيصا. طبعا هنا عندي ال box مالتي، حنفتحه. طبعا واخيرا جبت لي سوار كان كلش كلش بنفسي. Wow، قاعد تشوفون جمال ال box. متحمسين؟ واحد، اثنين. Oh my God، قاعد تشوفون الجمال. طبعا هذا هو السوار اللي جبته، واختارت ال charm يكون على شكل نجمة. كلش عجبني، حال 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 حبيته. طبعا guys، حابة اوريكم السوار هياته. طبعا يموت، كلش كلش عجبني، حال حبيته. ثاني شي هنا من سيفورا عندنا من الحب العشق Makeup by Mario. جبت ال stick blush مالته in shade Pala Petal هيج اور من ال brush. هنا يجي ال side مالته، طبعا it's hot pink. كلش كلش حبيته، جميل. وطبعا guys، this was Stockholm vlog and travel with me, pack with me، كل شي قاعد سويناه سوا. قولوا لي ايش رايكم بال vlog، حبيتوه لو لا؟ و yeah، طبعا اشوفكم وين وامتى ان شاء الله بالفيديو الجاي. احبكم كوما، bye.